السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني طلبة السنة أولى بكالوريا. اليوم إن شاء الله غنشوفوا واحد الدرس في l'organisation d'entreprise اللي هو لابروش كلاسيك ديال l'entreprise اللي كيدخل في لو شابيتر ديال l'environnement de l'entreprise. دونك غنشوفوا لا نوسيون ديال l'entreprise، غنتعرفوا على شنو هي الشركة وكيفاش كتحاول توزع الثروة ديالها على مجموعة من الفاعلين الاقتصاديين. دونك سي كوا اون انتربريز، يعني شنو هي الشركة أو المقاولة. L'entreprise est une unité de production de biens et services ainsi qu'une unité de répartition des richesses. يعني هي واحد الوحدة ديال الإنتاج كتنتج لنا دي بيان اي سيرفيس، سلع وخدمات، انسي كونيتي دو ريباريسيون دي ريشيش، يعني هو كتوزع لنا هذوك الثروات اللي كتحقق. من بعد غنشوفوا l'unité l'entreprise comme unité de production marchande. قالك pour fabriquer des biens et services l'entreprise qu'elle soit industrielle ou commerciale، يعني باش تحاول تصنع هذوك السلع والخدمات l'entreprise سواء كانت اندستريال اي صناعيه او تجاريه، خصها ضروري تكومبيني، يعني دير واحد لا كومبينيزون ديال لي فاكتور دو برودكسيون. كما كنعرفوا ان لي فاكتور دو برودكسيون سي لو كابيتال اي لو ترافاي، هادو هما لي فاكتور ديال البرودكسيون اللي كاين. pour l'opération de production et من اجل عمليه الانتاج l'entreprise transforme des flux d'entrée، يعني الشركه تحاول انها تحول مجموعه من لي فلو دونتري، يعني المدخلات، مثلا لي ماتيير بروميير، يعني كتجيها الماتيير بروميير هذه كتسمى دي فلو دونتري بيان لي زونترون بيان انبوت، اون فلو كتحولها اون فلو دو سورتي، يعني كتجيب الماتيير بروميير وكدير لها لا ترانسفورماسيون داخل المقاوله وكتخرج لنا الفلو دو سورتي اللي كيتمثل في لي برودوي فيني ou bien extrant ou bien output. L'entreprise comme unité de répartition، donc كيفاش الشركه كتحاول توزع الثروه اللي نتجاتها. نشوفوا هنايا واحد المصطلح اللي هو la valeur ajoutée. Donc la notion de la valeur ajoutée، donc pour déterminer le montant de la production réellement réalisé، يعني خصنا نعرفوا الانتاج الحقيقي اللي نتجاتو الشركه. باش نعرفوا الانتاج الحقيقي ديال الشركه خاصنا نحيدوا من الشيفر دافير لو مونطون ديال الكونسوماسيون انترميديير، يعني رقم المعاملات اللي حققت الشركه اللي كيساوي لنا لا كونتيتي فوندو فوا لو بري دو فونت، نحيدوا منه لا كونسوماسيون انترميديير، يعني الاستهلاك الوسيطي بحال الماتيير بروميير وبحال لي برودوي سيمي فيني. غنحصلوا على واحد لا سوم، واحد لا فالور كتسمى لا فالور اجوتي. كيفاش غنحصلوا عليها؟ دونك لا فالور اجوتي او بيان لا برودكسيون ريال، كناخذوا البرودكسيون او بيان لو شيفر دافير موا لا كونسوماسيون انترميديير. شوف واحد ليكزامبل دو كالكول ديال لا فالور اجوتي. قالك prenons le cas d'une entreprise de production de jus de fruits، يعني واحد الشركه او مقاوله كتصوب ليا لي جو دو فروي، العصائر ديال الفواكه. Durant l'année N, cette entreprise a dégagé un chiffre d'affaires de 3 millions dirhams، يعني 3 مليون ديال الدرهم اللي حققت هذه الشركه في هذه السنه. Pour réaliser sa production il a acheté، يعني باش تحقق هذا الانتاج شرات 700 ألف درهم ديال الفروي، 200 ألف درهم ديال لومباراج، 50 ألف درهم ديال لو اي دينيرجي. دونك ترافاي افير كالكولي لا فالور اجوتي ديال هاد الشركه. دونك شنو غنديرو؟ غنحاولوا نحسبوا لا كونسوماسيون انترميديير. بالنسبه للكونسوماسيون انترميديير داخل فيها لي فروي 700 ألف درهم، لي زومباراج 200 ألف درهم، ولو اي الكتريسيتي ب 50 ألف درهم، غيعطيني مجموع ديال 950 ألف درهم. هاد الكونسوماسيون انترميديير غنحيدوها من لو شيفر دافير. Donc la valeur ajoutée est égale le chiffre d'affaires moins consommation intermédiaire. Chiffre d'affaires هو 3 مليون ديال الدرهم
نحيدو منه 950 مليون الف درهم، غيعطينا 2 مليون و50 الف درهم. دونك هاد 2 مليون و50 الف درهم هي لا فالور اجوتي. نشوفوا دابا لا ريبارتيسيون دو لا فالور اجوتي. هاد القيمه المضافه كيفاش غادي نوزعوها على الفاعلين الاقتصاديين. Donc les richesses créées ou bien appelées valeurs ajoutées servent par la suite à rémunérer l'ensemble des agents économiques. يعني كنحاولوا اننا نخلصوا بها les agents économiques يعني الفاعلين الاقتصاديين ayant participé à l'activité de production de l'entreprise، يعني الناس اللي كيساهموا في النشاط الانتاجي ديال الشركه. اذا عندنا لي agents rémunérés، nature de rémunération، donc la richesse créée par l'entreprise. Donc هاد la richesse غياخدوها le personnel. personnel غادي نعطوهم un salaire. Donc les agents économiques هما هادو. Le personnel ياخذ le salaire. l'État et organismes sociaux يعني الدولة والمنظمات الاجتماعية تياخذوا des impôts et cotisations sociales، يعني كياخذوا الضرائب. بالنسبة للدولة كتاخذ الضرائب، وبالنسبة les organismes sociaux كياخذوا les cotisations sociales. les prêteurs كياخذوا des intérêts، يعني الناس اللي سلفوا الشركة كياخذوا الفوائد. les apporteurs de capitaux، الناس اللي جابوا الكابيتال جابوا رأس مال تياخذوا الديفيدوند. الديفيدوند هو عبارة عن الأرباح اللي كياخذوها الناس اللي مساهمين في الشركة. والونتربريز كتاخذ لوطو فينانسمون، يعني واحد لابارتي ديال البينيفيس اللي ما كنوزعوهاش على الفاعلين الاقتصاديين كتبقى في الشركه باش نحاولوا نكملوا نفينونسيو بها النشاط الانتاجي ديال الشركه. يعني بلا ما نحاولوا اننا نمشيو لي زومبران او بيان القروض مع لي بنك، كنحاولوا نخدموا لوطو فينانسمون، يعني الشركه تحاول تمول راسها براسها. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذه، وكنضرب لكم موعد في الحلقات المقبله ونكملوا ان شاء الله دروس ديال لورغانيزاسيون ادمينستراتيف زونتربريز. ديسي لا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما تنسوش تشتركوا في الفيديو، تابوناو وديروا لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.